السلام عليكم، نتمنى تكونوا غايه وانتم تشوفوا في الفيديو تاعي. اليوم حبيت ندير معكم روتيني المسائي. اليوم عندنا شويه صوالح بزاف صديق نديروهم. الوغ درك حنا نتقهوينا نريحنا شويه، هي جويه 6 ولا. الاطفال تاوعي راهم خرجوا الحمد لله، هم يلعبوا شويه برا. الوغ درك قلت انا يبنو بروفيتي كي يخرجوا انا ديريكتومون نشمر على يديا ويجيني النشاط والحماس، باسكو اللي نخدمه معاهم في الحقيقه ربي يخليهم لنا، اللي نخدمه معاهم في ساعه كي يخرجوا هما نديره في نص ساعه ولا نديره في ميم با 10 دقائق. فوالا حبيباتي كما كنتوا تشوفوا دوك انا غادي ندير براسي بيان سور قدام. انا دوك انا دايره باذن الله غادي ندير غير عشوه خفيفه، واني دايره ان شاء الله باذن الله ندير براسي كيما نقولوا لي بلاكار، صديق راني جبت كسوه تاع الصيف، راني جبتها كيما نقولوا كسوه تاع المشتى، راني غسلتها شحال من غسله الحمد لله، راني نصها بريسك نشفت، غادي باش نبدا ندير براسيها ان شاء الله ونهضروا شويه وندردشوا شويه. والله حباباتي دوك انا غادي ندير، انا قدام لا نبدا اي حاجه والله العظيم انا هكا سانسيرمون ما نقدش دوكا مع الاطفال دي براسي كل خطره، ديما نقول لكم دي براسي ماغي بحال القيه لو بارتيغ نقي لا بوسيير ما كانش وكاع، بصح توجور الالعاب تاعهم هكا لي كوسان نشوفوا بارتو كلشي مساكين لو ديزوردر دوك تشوفوا معايا. الوغ اوبليجي نوريكم. شوفوا كيفاش راهي الحاله، شوفوا لي كيسات اللي زعما قلت لكم ندير لهم هكا بهم لي كولور وكاع. شوفوا كلشي فيه هذاك الكوفرولي، كلشي يلعبوا به مساكين، كلشي. شوفوا هنا الخبز هذا هنايا، شوفوا صوالحهم اوبليجي كاع نعاود نلم كلشي. شوفوا كي تبان الروينه مسكينه كي تبان كلشي، ميم الاول لو صالون الاخر حتى حاجه ما يخلوها بسلامتهم. بالسيف على بها قلت لكم ما تضيقيش قلبك على وليداتك، هذه هي الحمد لله. المهم عندنا وليدات واللي ما عندهاش ان شاء الله ربي يرزقها بالذريه الصالحه. الوغ انا قدام نبدا اي حاجه دائما ندير لو بلانينغ تاعي، صديق لا عندي نمسح الغبره كما نقولوا في جدول التنظيف. اليوم باغ اكزومبل عندي نمسح الغبره ولا حاجه نديرها، عندي ندير لو بارتير ندير افون لا ندير كيما نقول لك شا عندي الواجب اللي عندي زعما صديق اليوم في التنظيف جدول التنظيف نروح ندي براسي توجور انا نضل ندي براسي. شو حاجه شابه. شوفوا هنايا هاني دايره هاد الكارطون، شوفوا نورمال ماش عندي سله، معليش ربي مازال ما عطانيش باش ندير سله. الوغ دركا ندير غير هاد الكارطون، شوفوا كبير هكا، راني دايرت لهم فيه الالعاب تاعهم هكا تجيني ساهله صديق، غير نلم منا وكيما نقولوا باغ اكزومبل هكا ندم هكا ديريكتومون هكا في خطره ونحطهم لهم هنا. افون كنت هذا الكارطون دسيته في البلاكار اشاك فوا نجبد ونرد. الوغ هكا نقيس كلشي نديره لهم على مع بعض تجيني ميم الحاله سهله. ميم هادو هنايا كيما هادو، ميم هادو هنايا هاك شوفوا هنا الالعاب تاعهم هادو كلشي غادي نعاود ندسه. بيان سور نحطها ديريكتومون هكا في ماذا بك كانت عندك هكا كارطون ولا حاجه، سينو ديري سله. ماذا بك عندك سله، الا ماكش عندك سله ديري كارطون كيما هكا كبير، ولو ما كانش جيبيه من السوبيرات ولا حاجه دائما هكا يقيسوا لي كارطون تاعهم وديري. هادو انا دائما الالعاب هادو ندسهم لهم الحيوانات، غادي نديرهم كيما هكا. هادو باش راني نقريهم لهم كيما باغ اكزومبل دركا صاي قلت جاتكم فيديو، درت لكم فيديو كيفاش نعلم الاطفال تاعي باللعب وبالضحك وكيما نقولوا نقريهم كيما نقولوا بلا ما يلعبوا باللي راهم يقروا. الوغ دائما كي نكونوا مجمعين هكا مع القهوه ولا نقول لها هذه بقره صاير راني في شهر وانا نقول لها بقره دوكا نقول لها بقره تعطينا الحليب، هيا دوكا ولا يقول بقره حليب. دوكا انا غادي نزيد شويه باغ اكزومبل كيما الدجاج كيما لوكو كيما هذا نقولها باغ اكزومبل هذا ينوضنا نصلو يقول قوق ندير له الصوت تاع داك الحيوان ولا كل واحد وكيفاش يعطيه. ويبقى لك من بعد من على شهر ولا شهرين ولا عاود قد ما تشوفي لو بيبي تاعك كيما نقولوا حفظهم كل شيء تقولي لهم لهم فرونسي، قولها هذه بقره فاش صديق تعطينا حليب، هذا الحليب هذا هو الحليب تعطيه لنا البقره هذه. كي تشوفيها براكوك في الطريق فايتين ولا هي بقره هيا لا فاش هيا. فوالا هذه كونسيرنون الاخر. والالوان توجور هذو كيما قلت لكم ما عنديش ماشي مشكل نشري له ماشي مشروط نشري الاولاد تاعنا باش نعلموهم نشرو لهم الصوالح الغاليين ولا الالعاب الغاليه ماذا بينا اللي عنده ماذا بينا، بصح حتى اللي فيهم هيدير 500 اصلا ما كاينش يكونوا غير كيما نقولوا خاصك ديبلاسي وخاصك تروحي لكون سوبيرات وخاصك دير لهم ميزانيه صديق باينه. الوغ هنايا لي كيسات هادو ديجا الحمد لله بريسك غادي يحفظهم لو بتي بيبي بيان سور بتي اونفون الحمد لله الكبير راه يعرفهم. فوالا هكا بشويه حباباتي. الوغ هادي كونسيرنون ما دسيش الالعاب ما دسيش الكريون ما دسيش الكارطاب تاع لي زونفون تاعك، خليهم توجور يلعبوا يرسموا باش ما ينسوش باش ما يكرهولكش باش ما يولفوش غير اللعب، يحسبوا التلوين اللعب يحسبوا صديق ما يقعدش يخاف من ستيلو ويخاف من حاجات ورقه ولا حاجه. الوغ انا حباباتي غادي ندير براسي ومن بعد نروح ندير براسي ثاني كلول. وكما قلت لكم افون ندير طرافاي كيما دركا تاع الكسوه حاجه جديده عليا صديق ما غاديش نديرها كل يوم وفيها جهد وكل شيء. كما تشوفوا خدمت الصباح راني خارجه من الخدمه صديق ماشي سهله وما نبغيش نخليها الويكاند نبغي نخرج ولا نريح ولا كيما يقول لك نخليه ليا صديق.
الوغ كلشي نخبزها نديرها في الاخر. وغادي ما نفوت لاسبيغاتور. شوفوا كي راه الزربيه تاعي مسكين لاسبيغاتور راه مفوت معايا بريسك دو فوا ولا نفوت صديق نقد كيما دركا. ومن بعد ثاني في الليل كي نبغوا نرقدوا ثاني كي نرقدهم ثاني نعاود نفوت باش صباح يصبح لي كلشي نقي. هذيك الصبحه ما شاء الله الصبحيه تنوضي ديري غير قهوه تاكل الفطور تاعك تفطري كيما يقول لك قهوه تاع الصباح كيما نقولوا تفطري وتروحي اليز. وكيما يقول لك تشوفي تخلي تي رايحه الخدمه تاعك وخاله دارك شابه. هذاك سي فغي خاصها جهد بصح والله العظيم غير شويه حب شويه كوراج. دائما نقول لكم كوراج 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 سورتو المراه العامله. والله العظيم عياتك التربيه عياك العمل بصح ديري كوراج. الوغ حباباتي دوك اش غادي ندير غادي نديباراسي لي صالون ديباراسي كلشي ما عند الباب. انا حاط دي فوا نكونوا مقلقين نحطوا غير هكا لي شوسور غير هكا عند الباب نجي ندخلهم ان شاء الله في الاخر. ثاني كديك خصها نهار وانتو اللي راني منظمه وقتي راني دايره باللي اليوم غادي ندير لا شومبر باذن الله ولا ندير فيها يومين ولا بيان سور باسكو فيها نعاود ندير لا كويزين نعاود ندير ميم لونطري راني دايرت ان شاء الله نهار كلشي نشاركه معكم باسكو كيما ميم لي شوسور شتي باش ما تكثرش على البورت شوسور تاعك. دائما اسيي تنقصي ان شاء الله تنقصي عليك صديق واحد تاع المشتل تقدري دسيه وتقيسيه واللي تشوف ما لبستيش اطفال تاعك صغار عليهم مدي في سبيل الله هكا باش يبقى لك شويه الحاله كيما نقول لك مليحه باش تقدي يبقى لك ساعه وتقعدي ساعه ديرها التنظيف هذاك الاسبوعي ولا حاجه. الوغ دركا ان شاء الله ما نكثرش لكم بلا بلا. راه عندي ما يدار قلت لكم كلشي انا كلشي كيما تعودتوا عليا حباباتي كلشي راه هنا كلشي راه مكتوب كلشي شا غادي ندير باذن الله راه مكتوب. دوك انا غادي ندير براسي ان شاء الله ومن بعد نشوفوا ان شاء الله. انا عاد نخلي الكوفرلي باسكو فريمون مازال كاين شويه البرد صديق حبيباتي باش ما نطولش عليكم. شوفوا شويه معايا ديروا الكوراج. انا ثاني والله العظيم كي نكون عيانه ما يكونش عندي لونفي الوغ ندير هكا يوتيوبرز ما شاء الله كاين بزاف الله يبارك. الوغ ندير شويه كوراج بيها. هادو نخليهم غير هنا فوالا. كما كتشوفوا هنايا دائما اسي يجيبي كما نقول لك هكا ان بلا باش ما تقعديش رايحه موليه هكا هادو كاع يروحوا لا كوزين. الوغ كلشي مع بعض هكا باش هكا ما يكثرش عليك كما نقولوا تروحي وتولي طيحي صحتك في الفاي بيان. ميم هذه السله كنت غير عطيتها لهم هذه تاع لا كوزين. الوغ هذه تاع المغارف قلعتها لوليداتي ما يهمش قلت لكم ليسونسيال يلعبوا ويفرطوا هذا ما كان. فوالا ميم هذا ميم هادو كلشي نديه على ضربه على ضربه واحده نحطهم في ليفي تاعي هكا باش تكون عندي الحاله سهله. فوالا ميم هادو صاي ما نتحقاهمش هكا ندير براسي. وبالك ندير الحشا تاعكم انا دائما نشوفوا قدام لا ندير اي حاجه ندير براسي صديق نمسح ندير باغ اكزومبل اليوم عندي نمسح الغبره ولا نمسح البارتير ندير براسي كلشي نمسح الغبره تاعي. ولا ندير باغ اكزومبل اليوم عندي لي سال دو بان ولا انا دائما جدول التنظيف عندي كل يوم باش ندير كما نقولوا اليوم لاندي هاشا عندي. الوغ ندير داك الواجب اللي راه عندي ومن بعد نروح نوجد الحشا تاعي ونكمله. بعد عادك صديق نروح ندير صديق ولا كيما نقولوا حاجه خفيفه ولا الوغ نوجد هذيك كيما دوك راني دايره ان شاء الله ندير بطاطا معكم بطاطا بيتزا كيما نقولوا دوك تعرفوا عليها. الوغ غادي ندير غير البطاطا فايضه تاعي نخليها بلا عليها لا كوكوط نخليها تطيب ونطفي عليها من بعد ونخليها تبرد على راحتها وانا نروح شغل باش كي نعيا ما نقعدش يدخلوا وليداتي وكل شيء يقعدوا اجيتي نروح نرقدهم. الا قديت نكمل طبق ما قديتش اختي حتى الغدوه كيما يقول لك وما راني قلعت شويه على روحي. الوغ هكا غادي نديهم ضربه واحده داك بيان سور ما ننساش نمسح الطاب تاعي بهاد لو بشيت هكا نمسحها صافي نديروه غير هنا تحت. عندي هنا حاجه مهمه انا دائما الماء تاعي كما شفتوا انا عمرتها فيها الزاج باش هذه نعاود القليله تاعي نعاود ندير فيها الماء المغلى اللي راه شويه دفى معايا نخليه في الغدوه من داك نسهلكم منه. فوالا حباباتي هاي الحمد لله اموا ولا فيها شويه تاع الفال بلا بعاودوا جاو كلشي يعاود درسخوه. انا عندي هاد الاول ثاني غادي نخملها شويه
انا هنا وين الصباح، انا هنا في المساء ان شاء الله ندير لكم الى قد الوقت ندير لكم روتيني كاع المسائي كامل. الوغ هنا بصح نخاف نجيكم طويل الفيديو. انا هنايا في هذا الاول هنا نحط لي صاك تاوعي ونحطوه هذا غدوه غادي نعاود نستعمله ثاني. الصاك تاع وليداتي ثاني غدوه هو نعاود نستعمله. لي كاسكيت بيان سور نديرها هنايا. دوك انا الا قد الوقت نبدو لكم نوجد الصوالح تاع غدوه كيما نقولوا نحطهم هنايا. فوالا هنا ثاني هنايا القلاع. انا هذا جيست عند لا رونطري القلاع هذا تاع ولادي تاع ولدي ديال لا بيسين. الوغ نقلع هنا هاد الصوالح هكا تقعد لي الحاله الحمد لله نقيه. فوالا كيما كتشوفوا هاي لك هنايا راني حطيت تاع وليداتي صوالحهم هنايا ميم لي كاسكيت باش ما ننساهمش هكا باش نقعد هانيه. فوالا نبدل الفيديو تاعي باش نقعد اليز سيغ خاصه الطابي تاعي بيان سور بعد ما فوت لاسبيراتور ولا الباليي. نخف ساعه هاد الصالون حتى حاجه ما يخلوها لا لي طابوري لا حتى حاجه ما يخلوها. سمحوا لي برك اذا جاكم الفيديو طويل باسكو فريمون هكا كاين اللي ما شاء الله كاين اللي يستفاد من هذا الاخر. شوفوا نتمشاو ونلمد لي جوي تاعهم. فوالا هنا كما كتشوفوا يعني لي صوالح اللي كنت شاركتهم معكم الوغ صباح تاع البحر غادي نديرهم في هذا الكارطون حتى الزوج تاعي ان شاء الله تنقوا اللوطو صديق ندفعوها في ندفعوها عندوني نقوها ديريكتومون باش كي ندخلوا. فوالا شوفوا هذا الكارطون خير غادي نلم فيه كاع الصوالح صديق اللي خاصهم يقعدوا في اللوطو وصوالح لي سيرفيات تاع البحر صديق اللي كل يوم خاصنا نشفوهم وكاع. الوغ نديرهم هنايا. شاو الكسوه اللي قلت لكم زياده تاع ميزونفون لي كوش وكاع ان شاء الله ميم لي شابو كلشي كاع ان شاء الله نستفهم لهنا. ميم كيما كتشوفوا راني جابده هنايا راني جابده هاد الكيسان جوتابل كلشي كانوا ما عنديش لا فواتور كنكملوا ميم هاد لي زاسيات هاد لاخر اون سي جامي لي سيرفيات وكلشي اون سي جامي هكا نتحقوا ولا ما نكونش رافدين معنا الوغ نتحقوا نخلوهم في لا فواتور هكا نكونوا هانيين. صراحه حباباتي اما كملنا مع هاد الاخر مام الصالون هكا كيما يقول لك يا مزيان نبقاو لو كان يلقى دركا نروحوا لا كويزين ان شاء الله ونشوفوا واش نديروا ان شاء الله. فوالا انا جيت لا كويزين كيما شفتوا هذيك الاواني تاعي عايتاني نشوف كي ندير براسي هاد الاواني هنايا نخمر لو بلون دو طرافاي وندير كيما قلت لكم بطاطا غادي نديرها تفيض عندي البطاطا هي صغيره غادي نديرها تفيض ان شاء الله ومن بعد نروحوا لا شومبر باش نديباراسو لي فيتمون. الحاجه الاولى اللي نبدا بها الماء تاعي اللي قلت لكم انا نحيي الماء صديق ما نشيلش الماء نغلي الماء ونذكر بالله العظيم ما عنديش كونفيونس الماء المعدني اللي ينباع ما على باليش لا معدني ولا غير من الحنفيه ونعمروه النار. الوغ انا كاريمون الماء الحنفيه نغليه في قدر اينوكس كيما كتشوفوا هذا القدر تاع اينوكس ونخليه يدفى شويه ونديرها فيه هذه يبات فيها هذه كنت دائما درت لها الطين وعقمتها بيان سور بليطو بالقطران ودرتها ما شاء الله كما تعرفوا الفخار يعاود يحيي الماء. الوغ هكا ما شاء الله تقعد لي ونستهلكوها غدوه ان شاء الله نديرها في الزاج باش دائما الماء يقعد عندي حي. باتي انا هايك البطاطا تاعي هذه الصغيره الوغ انا هذه غادي نديرها ما نديرهاش في لاكوكوط باسكو مانيش مقلقه غادي نديرها في القدر تاعي ونخليها تطيب على راحتها وانا نروح لا شومبر. تولي كانتيا كيما بالك ما قدش نشارك معكم هذه الوصفه مي هذه غادي غير هي ان شاء الله نشاركها معكم وحدها باش ما نطولش عليكم الفيديو. الوغ كيما قلت لكم دائما ايسي كي تكون عندك خدمه زياده كيما نقولوا الاول ما ديري الحشا صديق ديباراسي باش لونفي كيما يقول لك يجيك باش الزوج كي يدخل عاودك تلقى الحاله نقيه باش ميم انتيا شتي والله العظيم انتيا تعاودي تجبدي ديك الدردخ تاع البلاكار وتجبدي على روحك ولا باغ اكزومبل باغي تخمري لا كويزين ولا حاجه ايا وكلشي من هيها او موان كي تعيم ديك البلاصه لا شومبر اللي مدرتها ولا باغ اكزومبل ديك لا كويزين داك البلاكار ولا ما قديتيش تروحي للصالون تلقي روحك مرتاحه دار القعاد تلقي روحك محمله مريحه. هذه والله العظيم شتو كونساي حبيبتي هذه هي نقي قبل ديري الواجب تاعك العادي اللي كل يوم ديري صديق ديباراسي خملي لمي لا كويزين تاعك في خاطرك ديري الحشا تاع وليداتك ولا الفطور تاع وليداتك افون تو ومن بعد عادك هذاك السويعه اللي تبقى لك ميم تخدمي اليز عييتي وما قديتيش تكملي هذيك كيما يقول لك ديك غسيل الفراش ولا صديق الحاجه اللي نديروها من الموسم صديق من الشهر للشهر ولا كيما قلت تنظيف العميق اللي عندنا تنظيف عميق وكاع. الوغ بشويه عليك ودائما افون تبدي اي حاجه ديري بروغرام كيما انا دايره بروغرام راني نتمشي على حسب بروغرام تاعي قلت لا شومبر نبدا بها نخوي الكسوار نخوي الحمد لله هاني نمداه مديته والاخر مازال ان شاء الله دوك تشوفوني
ونبدا بشويه بالك نديرها دون 3 جور ولا معليش ليسونسيال. ليسونسيال نكون مريقله روحي وبشي ان شاء الله. انا قلت لكم قدام اوت ان شاء الله بالك ندير اوت نخرج كونجي. الوغ قدام الكونجي تاعي باسكو الكونجي ليا ونريح ولوليداتي ما ندير فيه حتى حاجه من الميناج ابار الفطور ولا الحشا ولا الصوالح العاديين كيما نقول لك، بصح باش نغسل الكسوه ولا ندير القش ولا زعما صافي نخلي الشقال الكبير نخلي في الكونجي نو. الوغ كيما قلت لكم باش ما نكثرش الحبابات ان شاء الله تكونوا برك تستفادوا. الوغ هذه هي قلق دائما انا ندير حسابي نخرج كونجي. الوغ قدام لا نخرج كونجي ان شاء الله عندي شهر راني مقسماته كل يوم حتى ندير كل يوم حتى ندير حتى البالكون حتى الاخر كل حاجه درت لها حساب شوا بشويه بشويه علينا. فوالا دوك انا غادي نديرهم يطيبوا ونتلاقوا ان شاء الله. باباتي هذوك رانا في لا شومبر ان شاء الله. الوغ شنو غادي ندير انا دوكا قدام درت البطاطا تاعي خملت البلون دو طرافاي دخلت دوك الاواني غسلتهم كي نكون قاده نغسلهم علاش نبلاصيهم في لافيسيل ما ماشي بزاف. الوغ غسلتهم ديباراسيت ديباراسي دوك الحمد لله راسي راه مرتاحه. الفطور تاعي بريسك راه واجد. الحشا تاعي بليتو بريسك راه واجد. الخبز راه عندي خملت من هنا كلشي صوالحي الحمد لله اورغانيزيت الحاله. دركا اش غادي ندير دوكا غادي ان شاء الله نبدا نديباراسي. الوغ انا ساي ميزون فراني جبت لهم الكسوه تاعهم تو هاد لي بواط ما شاء الله. انا شريت غير وحده باسكو كان يديروا 150 دركا والله ما على باليش راهم يديروا بصح قلت لكم راني محبسه صوالح تاع الشري تاع التنظيم والاخر حتى المشتا ان شاء الله باسكو سي با الصيف راكي شايفه تبغي تخرجي تبغي تحوسي تبغي. الوغ نخلو دراهم سينو هادي شابين بزاف ما شاء الله نكونسيك بهم ما عندهم جراير صديق هكا تجريهم ديريهم ما شاء الله ميم في البلاكار يجو كيما نقولوا وحده فوق وحده ويدوا لك البلاص بزاف و بلي براتيك باسكو يرفدوا ما شاء الله. فراهم لميليكا كسوه تاع المشتا تاع وليداتي صديق تاع الربيع تاع الخريف بليتو خليت غير شويه هكا شفتو كي يبدا يبرد الحال حنا نكونوا عاده كيما نقول خليت هكا لي فيست لي جاكيت صار كيما نقولوا خليت غير صوالح قلال اللي صوالح رقاق تما نقولوا لي يستعملوهم في الخريف صديق كي ديبي ولا دي فوا نروحوا للبحر هكا مع الليل يكون الحال بارد ولا حاجه. الوغ اللي خليتهم وهذا الكارطون هنا كما كتشوفوني دايره فيه هذه ان شاء الله خصني واحد اخرى دايره فيه لي فيست نتاعنا تاع المشتا صديق تاع الاطفال تاعي كاع راهم هنا بصح تاعنا راهم هنا لي باغدين وصوالح تاع المشتا شايفين الغلاط. الوغ درتهم كاع حنايا على بها قلت لكم خصني وحده باذن الله باش ندير فيها لي فيست سورتو في المشتا نتحقاها سينو في الصيف ما نتحقاهاش. بليتو في الصيف باش ندس فيها صوالح المشتا سينو باش نخلي البلاكار تاعي شويه ليبر الماريو تاعي كيما نقولوا حنا. الوغ وانايا جو كونساي نتاع لي فيتمون تاع وليداتي انا نديرهم هنا باسكو شتو صوالح بيان سور صوالح الصغار صديق الكسوه تاع الخرجه ولا كيما نقولوا هكا صوالح كيما نقولوا لي جاكيت ولا حاجه ولا كيما نقولوا تاع الجامع تاع المسجد هذوك الجبادور تاعهم دايرتهم بلاصه في البلاكار بصح هنايا ندير لهم كيما هاوك هذا الاول الزواج صديق كل حاجه من تحت لي سليب وصوالحهم حاشاكم هذوك اللي كيما نقولوا لي شوسات ولا ديفا كيما في المشتا خلي لهم هكا باش الطفل ومن بعد هادو في خاطري ننظفهم. شوفي المهم دخلت الكسوه تاعي باش نخوي هذيك لابواط باش دخلت فيها الكسوه تاع المشتا وهنايا هكا باش تقدمي باش تقسمي لاطاش على روحك باش تقسمي العمل باش ما تعيش. الوغ ها كاريمون دخلتهم هكا صوالحهم ومن بعد في خاطري كي نكون قاعده نديه للصالون في القجر ونعاود نستف في خاطرهم يقيسوا بلي سور يزيدوا يقيسوا كاين حاجه اللي بالك صغار تاع ليهم ولا حاجه. الوغ نزيد نحطها في نزيد نعاود نقلعها في خاطري نطبق. دوك انا هنايا صاي دخلت ميم كي لا تحقوا كيما نقولوا باش نجبد لهم نجبد غير منا صديق صاي راني كيما يقول لك راني هانيه صوالحهم صاي راهم واجدين هادو الاخر ملاح ما شاء الله باسكو يعاونوك بالبزاف. كونسيرنو انا وليداتي صاي سي بون انا بور موا صاي نرمي قبل الروينه اللي راهي كيما نقول لك باينه وهادو صاي هادو القجوره صاي راهم باينين في خاطري كي ندير براسي كاع مع الشومبر ونمسح الغبره ونسيقها ونعاود البلاكار تاعي وكلشي عاداك نحكمهم في الصالون سهله مهله نخدم بالواحد وفي خاطري. دركا انا كركرت كلشي هنايا ما نديرها هنايا فوق اللولي فوق اللولي درت انا ان شاء الله يكون يبان معكم هنا سورتو بالنسبه لي انا كيما انا دائما ما عنديش كيما نقولوا صوالح تاع المشتا ندخلهم في البلاكار ولا صوالح تاع الصيف ندخلهم في البلاكار ابار لي فيست اللي دخلتهم ولا صوالح تاع وليداتي باسكو شفتو البلاكار تاعهم كيما قلت دخلت لهم غير جهه دارت لهم لي فيست وهذيك الاخر راها معاونتني هذيك الرونجمون راه معاونني غايه ندخل فيه سينو انا دائما هاوك صوالحي فوق كيما نقولوا تاع العرس راهم ديزوغ كيما نقولوا ما راهمش صديق تاع القيمه راهم هنا كاين اللي راهم معلق كيما نقولوا الكراك وكلشي يعني معلقتهم في لي سنت باش ما يخسروش. الوغ هنايا صوالح زعما اللي نقدر نطبقهم وكلشي كيما لي كافطون خفاف وكلشي درتهم هنا. الوغ هنا صوالح باينين فوق صديق ما نخربش فيهم ما مارغري ما خاصها تخمال وخاصها بصح معليش بشويه عليا. دوكا انا اللي يهمني هنا الوغ شندير شنو غادي ندير انا دائما عندي كسوه تاع المشتا كانت كنت دايرتها هنا هاي صح لي بيستي بيان سور تحقوهم كاع لا سيزون تحقوهم صديق كاع العام لي بيستي تاوعي صوالح كيما نقولوا لي تحقوهم ابار لي بيستي وصوالح الو لي سوفيتمون كيما نقولوا
هنايا دائما درت كيما نقولوا صوالح تاعي تاع العمل، صديق لي خاصهم ما يتعلقوش كيما لي شوميز وصوالح، باسكو ما عنديش بلاصه بزاف وين نعلق. صديق انا ما غاديش نوريك كيفاش ديري، بصح هذه زعما نعطيك نصيحه باش ما نطولش لكم فيديو بزاف ديجا هكاك وراه جاني طويل. الو انا دائما هنا عندي هاد ليطاج وعندي ليطاج تحتاني، اش غادي ندير؟ انا دائما ندير هنا صوالح تاع كيما نقولوا تاع لا سيزون اللي يكونوا فيها، باغ اكزومبل كيما هنا كانوا صوالح المشتا، صوالح تاع لي بوستي، صوالح تاع باغ اكزومبل لي كولون تاوعي، صوالح كيما نقولوا لي سوفيتمون في جهه، صوالح تاع العمل كيما قلت لكم لي شوميز وكل شيء، وصوالح لي بيجاما وكلشي صوالحي تاع الدار. المهم كاع صوالح تاع المشتا مام البدعيات وكلشي صوالح المشتا كاع كانوا هنا في هذه الجهه، مستفتهم بيان سور بشويه بشويه وعارفه بلايصهم. وهنا تحت كنت دايره صوالح تاع الصيف كيف صح تاع الخدمه البدعيات، صوالح تاع الدار، صوالح تاع الخدمه، صوالح جلاليب ولا كيما نقول لك الملايه كلشي ثاني درتهم في ان كوان هنايا تحت. دروك دوكا كي الحال غادي نقلب، غادي دائما انا تاع لا سيزون دوك غادي نهود هادو صديق تاع الصيف تاع المشتا غادي نهودهم لتحت نطبقهم بيان سور نعاودهم كيما شفتوهم كي راهم مطبقين، غادي كي هما غادي كيما نقولوا نعاودهم غايه ونعاود نطلعهم هنايا. وهادو ثاني كيف نعاودهم شويه كيما تشوفوهم مستفين تاع الاخر، انا نعاود نردهم شغل نقلب صوالح الصيف نخليهم حدايا وصوالح المشتا نخليهم تحت. كي يعاود يجي المشتا ثاني انا عندي هاد الخدمه ندير هادو فابارون، عاود كي يجي ثاني المشتا تبغي تدخل المشتا وكل شيء، وانا دائما نخلي تاع دومي سيزون، دائما نخلي تاع الخريف باش كي يجي الخريف كيما نقولوا عندي هكا دي جاكيت ولا هكا حاجه تاع الدار اللي سهله تجيني كيما نقولوا سهله باش نلبسها، باش نستنى داك الوقت يبرد الحال غايه ونعاود نجبد صواحي تاع المشتا. الوغ ندخل ثاني كي يجي الخريف ان شاء الله نشارك مع حباباتي علاش لا الا كتب ربي. الوغ ندخل هنايا صوالح تاع الصيف ونخرج صوالح تاع المشتا نديرهم على بورتي دو لا مان صديق حدايا. صوالح هنايا باينين، الجهه الاخرى بيان سور دايره فيها لي توني تاع باغ اكزومبل صوالح هكا اللي ما نخدم نسحقهمش ولا لي دغا ولا كل حاجه دايرت هكا بلاصتها تاع وليداتي ثاني. لو ماري بيان سور عنده جهه كاع سبيسيال فيه صوالحه فيه كاع صوالحه، ميم لي تيغواغ تحت كل حاجه ومستفتها وانتو كنتيا راني عارفه بلي كل حاجه ميم بصح جو كونساي غير حاجه لي سوفيتمون كيما نقولوا ديريهم كيما نقولها في اون كوموند اللي عندك هكا كيما نقولوا حنايا طابل دو كوافوز. الوغ في هذوك لي تيغواغ ديري انا وحده دايرتها اللي صوالح ناس زوج دايرتهم صوالح كيما هو لي سوفيتمون اللي تحطيهم في لا شومبر بيان سور، ومن بعدها باسكو كاين ستوديو ساتان ما يطبقولكش كيما نقولوا ميم الطبق تاعهم ماشي باين ما تقديش تطبقيهم هكا مع الكسوه. الوغ دارتهم انا في تيغواغ وعاود واحد دايره في ثاني لي سوفيتمون كيما باغ اكزومبل لي سوتيان غورج وصوالح، والتالي دايرته لي فولاغ ثاني ما شاء الله خصك ديريهم ان شاء الله باذن الله الا قدنا الوقت نشارك مع حباباتي. اون تو لي كا ماشي اليوم بالك ندير لكم فيديو واحد اخر هكا تاع 5 مينوت ولا اون تو لي كا دوري وتكون عندك الفولاغ شباب مام يكون ساتان مضلي تحدي مضلي ويقعدوا لك محفوظين. فوالا حباباتي انا نخليكم هنا ما نطولش عليكم بلا بلا، على بالي بلي كل وحده والميطود تاعها تطباق، ولان هنا مدابيه نزيد هنايا مدابيه باذن الله بعد ان شاء الله راني كيما نقول لك بشويه راني متمنيه هنا ثاني ندير دي زيتاجير هنا باش نكسم باسكو كاع حدا هنايا هكا طويله الحاله كي تجبدي حاجه طيح لك. الوغ هنا شويه معليش صابرين بين هذا بلا ما هنا ثاني ان شاء الله باذن الله خطه اخرى ندير معاها مالويزي ديرنا ديريكتومون هنايا يدير لنا هكا كيما نقولوا هنايا ايطاجير واحد اخر باش يجوك بس باينين صوالح تاعك. فوالا حباباتي ميم لا كولور قدي دوكا ما شاء الله بلا ما تضلي تبدلي في الاثاث تاعك ولا غير دفعي المنويزي ما شاء الله يبنتره لك يدير لك اون بلون. بدك تشوف انا راه يعجبني لو بلون في الاثاث المنزلي. الوغ غير صوالحين نستحفظ عليهم وان شاء الله نردها اون بلون باذن الله. فوالا حباباتي خليكم هنا ان شاء الله ما كنتش كثرت عليكم بلا بلا. الى عجبكم الفيديو باش نعرف رايكم فيا خلوا لي تعليقاتكم، ابونوا القناه باش يوصلكم كل جديد. الى فيديو اخر، السلام عليكم.